Merde. عسلامة. تو فهموني حاجة يا ناس، تو هي اسمها lunettes نتاع شمس، نلبسوها كان في الشمس، اما ثم ناس تلبسها صباحا مساء ويوم الاحد، ديما تلبسها. كيف نعمل انا وليت نشك انه ثم ناس ترقد بال lunettes نتاعهم. Arrête، مش à ce point عاد، اما ثم ناس تعمل هكا. يعني الحكاية ما عادش حرية حماية من الشمس ولا اسمها vice. لأن المرة اللي فاتت في ال vacances نتاعي عديتها في سويسرا، نلقى شكون bon في سوسة نلقى شكون يعوم في ال piscine بال lunettes. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah. When I'm at the mall, security. لعل يحسبها lunettes تاع piscine كيف هكا. اما اللي فصع لي مخي وما حبش يدخل راسي هو كيفاش يبدو قاعدين معاك مستخرمتين في الكوفي، قاعد تعرفوا كوفي معاك ويبدو لابسين lunettes في كوفي وفي الليل، في الليل. اما انا حتى نقول لهم حاجه. You are not alone. I am here with you. Though you're far away, I am here to stay. يا bref، انت زاده كان تعرف كائن lunetier متطور، ماذا بيك partager الفيديو و marquer، ما تنساش تعمل طلع على les commentaires اللي تحت الفيديو باش تشوف موسوعة عن السبان التونسي، وما تنساش اكتب شنو اللي فدك في التونسي.